عايزينك تقلد لنا حد. اقلد مين؟ انت تختاري. هو ده الحكم. ماشي. اقول لك انا ممكن حد تقلديه وحد انت بتحبيه. تقلد لنا مثلا هشام جمال. يا لهوي. ايه قلده ازاي؟ صعب قوي. قلديه صعب قوي قوي. ليه؟ اما بتعصب يعني مثلا. لا هو مش بيتعصب يعني. هو لا بيتعصب. هو في الاستوديو انا مش شفتوش في الاستوديو بيتعصب. قلده لك انا؟ ونبي لا تقلديه. لا انت قلديه. صعب قوي. حاولي كده. بص انا نقلده مع بعض. ماشي. بما ان احنا بنعمل كل حاجه مع بعضينا. ماشي. نقلده سوا؟ ماشي. انت مش متخيله. انا ما بحبش الوول بيبر. انت فاهمه؟ لا انت شخصيه مستفزه. انا ليا جدا. لا انت بقيتي اوفر. لا انت اوفر. مش هرد خلاص. انا مش هرد على الموضوع ده تاني. انت مريضه؟ انا مش هرد على الموضوع ده تاني. خلاص؟ طيب انا مش هرد على الموضوع ده تاني.